أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ستار يا ستار، يا عزيز يا غفار، يا جليل يا جبار، يا مقلب القلوب والأبصار، يا مدبر الليل والنهار، خلصنا من عذاب القبر والنار. إلهي استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونور قبورنا واشرح صدورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك يا معبود، سبحانك ما عرفناك حق معرفتك يا معروف، سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك يا مذكور، سبحانك ما شكرناك حق شكرك يا مشكور. فضلا من الله ورحمة، شكرا من الله ونعمة، لله الحمد والمنة. الحمد لله على الطاعة والتوفيق، ونستغفر الله العظيم من كل ذنب وعمد وسهو وخطأ ونسيان ونقصان وتقصير. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيدك. نحمدك بجميع محامدك، ما علمنا منها وما لم نعلم، ونشكرك على جميع نعمك ما علمنا منها وما لم نعلم. وعلى كل حال يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. أعددت لكل هول لا إله إلا الله، ولكل نعمة الحمد لله، ولكل رخاء الشكر لله، ولكل أعجوبة سبحان الله، ولكل ذنب أستغفر الله، ولكل مصيبة إنا لله، ولكل ضيق حسبي الله، ولكل قضاء وقدر توكلت على الله، ولكل طاعة ومعصية لا حول ولا قوة إلا بالله، ولكل هم وغم ما شاء الله، لن يغلب الله شيء وهو غالب على كل شيء. حسبي الله وكفى، سمع الله لمن دعا، لا غاية له في الآخرة والأولى. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، وهو حي لا يموت أبدا دائما صمدا باقيا بيده الخير، وهو على كل شيء قدير وإليه المصير. لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، عز جارك وجل ثناؤك، ولا إله غيرك. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى فادعوه بها صدق الله العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الجميل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي تقدست عن الأشباه ذاته وتنزهت عن مشابهة الأمثال صفاته وشهدت بربوبيته آياته ودلت على وحدانيته مصنوعاته واحد لا من قلة وموجود لا من علة بالجود معروف وبالإحسان موصوف معروف بلا غاية وموصوف بلا نهاية أول قديم بلا ابتداء وآخر كريم مقيم بلا انتهاء وغفر ذنوب المذنبين كرما وحلما ولطفا وفضلا الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير وحسبنا الله وحده ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها عادلا جبارا وملكا قادرا قهارا للذنوب غفارا وبالعيوب ستارا ونشهد أن سيدنا محمدا عبده المصطفى ورسوله المجتبى وأمينه المقتدى شمس الضحى بدر الدجى نور الورى صاحب قاب قوسين أو أدنى رسول الثقلين ونبي الحرمين وإمام القبلتين وجد السبطين وشفيع من في الدارين.
رسولا مكيا مدنيا هاشميا قريشيا أبطحيا كروبيا روحيا روحانيا تقيا نقيا نبيا كوكبا دريا شمسا مضيئا قمرا نوريا نورانيا بشيرا نذيرا سراجا منيرا صلى الله تعالى وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده خصوصا منهم على الشيخ الشفيق قاتل الزنديق وفي الغار الرفيق الملق طبيب العتيق الإمام على التحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق التقي رضي الله عنه ثم السلام من الملك الوهاب إلى أمير الأواب زين الأصحاب مجاور المسجد والمحراب الناطق بالصواب المذكور في الكتاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب النقي رضي الله عنه ثم السلام من الملك المنان إلى أمير الأمان حبيب الرحمن جامع القرآن صاحب الحياء والإيمان الشهيد في حال تلاوة القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه ثم السلام من الملك الولي إلى أمير الوصي ابن عم النبي طالع الباب الخيبري زوج فاطمة الزهراء وارث العلوم النبوي أمير المؤمنين علي الرضي السخي الوفي رضي الله عنه وكرم الله وجهه ثم السلام على الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين المظلومين المقبولين الشمسين القمرين البدرين الحسيبين النسيبين بالقضاء الراضيين وعلى البلاء الصابرين أمير المؤمنين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله عنهما وعلى عميه المكرمين الشجاعين المعظمين المحترمين الحمزة والعباس وعلى جميع المهاجرين والأنصار والتابعين الأخيار والأبرار رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين
وسلم تسليما وعظم تعظيما أبدا دائما حمدا كثيرا كثيرا إلى يوم الحشر والقرار. اللهم زين ظواهرنا بخدمتك وبواطننا بمعرفتك وقلوبنا بمحبتك وأرواحنا بمعاونتك وأسرارنا بمشاهدتك. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا واجعلني نورا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حقا. وصل على كل نبي وملك. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله من جميع ما كره الله قولا وفعلا وخاطرا وناظرا وأتوب إليه. سبحان الله الحمد لله الله أكبر كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا. فسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. وتعالى الله ملكا جبارا قهارا غفارا ستارا سلطانا قديما قديرا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا يا رحمن يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد في الأولين وصل على سيدنا ونبينا محمد في الآخرين وصل على سيدنا ونبينا محمد في كل وقت وحين وصل على سيدنا ونبينا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات وأهل الأرضين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. واحشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم